شوفوا شنو اشترينا. اشترينا mini semlor. هاي بهيج وقت بالسويد الكل ياكل من هاي الحلويات السويدية، okay، بس هي تجي كبيرة، بس هذني ميني. شوفوا ايش قدوتهن صغنونات. اشتريناهن من هاي البنزين خانة. Okay، يلا خلينا نفتحها ونذوقها سوا. هاك اخذه. Oh my God. هي تجي بيها، هي عجينة يعني، تشوفون شكلها، وهاي كريمة، وصراحة ماكو أطيب من كريمة الخفق مال السويد، كلش طيبة. ويجي بيها هم شنو واحد يقول، معجون اللوز، واحد يمكن يقول يجي لوز بيها، لوز هم، يعني اللوز هذا صاير معجون. Okay، ها. Gott. Den var god. احنا ناكل هاي الحلويات يمكن مرة بالسنة، لأن كلش بيها يعني دسمة كلش تصير. Okay، بس السويديين هو بشهر الثاني تنترس المحلات والكافتريات من هاي الحلويات اللي اسمها semlor. Mamma. تعالوا اشوفكم البيت ايش صاير بي. صار لي طبعا يومين ما قايسه البيت، ما قايسته. اول شي لان دوامي يتاخر ثلاثاء واربعاء، ارجع للبيت يا دوب. وثاني شي كلش اني متكئبه، يعني ما حد لا يحكي وياي ترى انفجر. المطبخ صار لي يومين ما قايسته، حرفيا يومين اني ما قايسته. ناكل ونعيف كل شي، وحتى الغسالة يمكن صار لي يومين ما مفرغتها، خلصت انغسلت وما مفرغتها، ولا كانسة ولا منظفة ولا مسوية أي شيء. ناس اللي يقولوا لي شلون بيتك 24 ساعة يلمعها، تفضلوا شوفوا شنو اللي يلمع بالموضوع. ضاجة فالضوجة بس الله يدري بيها. بس هسه قلت خل أقوم شوية أرتب، لأن نفسيتي فوق ما هي تعبانة تعبت بعد أكثر من هذا المنظر، فبلكي هسه شوية أقوم أعزل. والله ماكو شيء يسوي لي واهس أقوم أنظف غير هذا ال stand، عمود أصور بيه مسرع. كلش أتونس بعدي من أشوف الفيديو لما يعني يشتغل مسرع. وهاي السماعة اللي صوتها عالي زين، أغنية رعد الناصري ما شوفوا لي شارة. هن هذني السوالف اللي تخليني اللي واهس أقوم أنظف، التنظيف يصير ممتع، وإلا لو ما هذني كان الله أعلم شنو حال البيت. يلا شوي وأرجع لكم بالفيديو المسرع.